اللي صور ينشر. ايه صحيح، من كثر عبطتنا والمشاكل انطبش موبايلي بالارض. هلا موبايلي شو اسمها هي هيك شخطه هيك موف. هيك. شعرة الشاشة. شاشة صارت مشوش. انا هلا الكومنتات يعني اذا ال comment طويل عم بشوفه كله، اذا ال comment مثلا كلمة ما بشوفها. ما عم تشوفها. هي محطوطة هيك، يعني انا موبايلي حتى انضرب بسببهم يا اخي. كنت عشان عجقونا اياها والعبطه عبطونا، كل شيء وقع منا يا اخي. شرفي اسوء حفلة. شوفي لو قلعينا لحالنا بقول okay، لو قومينا لحالنا بقول okay، بس كذا شخص شالوه من الطاولة، مو عيب؟ شالوا الناس من الطاولة، عيب عيب عيب. في عالم صارت تبكي وطلعت، في بنات يعني ايه والله. صاروا يبكوا، صاروا يبكوا. إيه، كلهم عم يكتبوا لها والله جوزها رفقاتي كلهم. ايه صاروا يبكوا. في مرة قعدت رح تتخانق هي وال security الا شوي. خلص يا عمرو سد الموضوع، والله مو مستاهل. هسه فانزاتنا اكيد يعني قلب. كل حدا صور ينشر هال live، لازم الحفلة هاي عن جد ينحكى فيها هيك.